ضروري غتلقى شي واحد من عائلتك مشى يقرا في الشينوا. هادشي الا ما كنتيش انت نيت. انا بعدا وليت شاكه واش هادي هي التقصيبه، ما تكون هاد الجزائر اللي دار ال changement. واه، اللي جاي يهز باليس ويقول لك انا غادي نقرا في الشينوا، ايوا اجي نصدمك، الشينوا ولا حتى هي دايرة concours، وقال لك اسيدي خاصك دوز ال concours وتنجح فيه عاد يشوفوا ال dossier ديالك ويقرروا واش يقبلوك ولا لا. كلنا متفقين على ان الشينوا ما بين احسن البلايص فين تكمل قرايتك، والفرص اللي فيها غتحلك البيبان والشراجم، خصوصا الا عرفتي دير بلاصتك فيها. ولكن وجيتي تال عندي انا وما تلقاش لي الحل، هذا ال concours غتلقاني شارحاه ليك بال détail في la page eka.ma، الثمن ديالو، شنو كدوز فيه، شحال كدوز. وملي تكمل الفيديو خليك في نفس ال page وصيفط لهم message، حيت راه ايكاب تجدرات مزيان في الشينوا وهما اللي غيعتقوك ويعاونوك توجد ال concours والاسئلة ديالو. حاول من دابا تدفع، ما حد الجامعات يلا حالين والبلايص والمنح مازال موجودة على الجهد. الا خليتي حتى لشهر 6 كون متاكد يا اما غتاجل حتى العام الجاي او غتحط في ايتها جامعه بلا منحه. وديما غنبقى نقولها، ما غتلقاش agence غتدفع معاهم احسن من ايكاب، حيت بكل بساطة هي l'agence اللي كتقول لك ما تخلصنيش تنديروا خدمتنا معاك وتقبل وتكون راضي على ال service.